نكتب عليك ابقى البحزين ودموع تسيل، نكتب وجالس بوحدي في ظلام الليل، جاني فراقك صعيب وعذابه طويل، حيت علمتينا كامني شني المعنى دالرحيل، مشيتي بلا رجعة وخليتي كلشي مصدوم، مشيت الصغير والقلب عليك مهموم، ما كنت عارف والو حيت القدر كان محتوم، دعمل لك صيدة وتموت في ديك اليوم، القلب ديالي حرق وجسمي تنمل، كنشوف اختك طاحت قدامي ما قدرت نتحمل، يمك ما بغات تسيق هاد الشي اللي حصل، حسيت بالقهرة في قلب ملي الخبر وصل، وباك مسكين قاع ما قدر يخبي حزنه، كيشوف ابنه اللي ولدو كبرو في لحظة ضاع منه، منظر كيألم والقلب رهيف، حيت الوداع سم السموم أقوى من السيف، أقوى من السيف. yeah. أصعب لحظة جازت هي من اللي خرجنا بيك، هزينك فوق الكتاف وحنا كنترحموا عليك، وماشين وفي كل خطوة نبكي عليك، نتفكر الذكريات والأيام قبل ما تديك، دابا المكتب تصرف لازم عليا نصبر، حيت عالصديق عندي مدفون يا حسرة في القبر، تشد لي دقمي ما بقيت عارف كيفاش نهضر، صورتك بقى في غارتي من اللي شفتك في آخر نهار، موحن ننساك حيت انتينا ديما في بالي، ماشي غير عشير كنتي في حال الخاوة ديالي، كنا في حالة توام ديما نجلسو مع بعضنا، عمري ظنيت شي نهار الدنيا هكذا غتفرقنا، بغيت نقول لك بلي بقيتي فيا اصاحبي، حيت هادي اول مرة غادي نمشي بوحدي في دربي، نصطم وحزنك باقي في قلبي مخبي، واخا ماشي معايا كانت خيلك ديما في جنبي.